السلام عليكم. مرحبا بخوت اللي كيلتحقوا دابا. اظن اننا نبداو في الرد على الاسئله ديالكم. هذا عبدو دار واحد الرساله للقنصليه باش يجدد الفيزا ديالو، وردات عليه القنصليه، يعني ردات عليه تيليس كونتاكت. شنو قالت ليه؟ قالت ليه malheureusement aucune procédure de prolongation ne sera possible. Toute personne ayant un visa expiré doit déposer un nouveau dossier chez Teles Contact avec les nouvelles dates. يعني ردات عليك بواحد الاسلوب اسلوب لبق حضاري. يعني قالت لك انت درتي رساله للقنصليه باش تجدد. القنصليه ما غاديش تجدد لك، القنصليه غادي ترد عليك، يعني غادي يردوا عليك التيليس كونتاكت، غادي يقولوا لك الا بغيتي دير تجديد، يعني بهذه الرساله الا بغيتي دير تجديد ديال الفيزا غتقبط موعد مع القنصليه وغادي تجيب وثائق جديده. يعني ماشي غادي تجيب الوثائق من الاول، بالعكس غادي تجيب غير دوك الوثائق اللي كنت قلت عليهم، ديال ريزيرفاسيون ديال لافيون، ريزيرفاسيون ديال لوتيل، ولاسيرونس يكون فاليد، وتجيب جوج تصاور، وتجيب لو غوسو دو بايمون ديالك اللي خلصتي 80 اورو، وتقدم بالموعد، تشد الموعد لان الموعد ديال الفيزات غيكونوا ان شاء الله، وغتشد موعد وغيديروا لك التجديد ديال الفيزا ديالك. شوفور روتيي تيقول انا خديت الفيزا فيها عام لون سيجور كونجوان دو فرونسي نهار 13/3، ومن بعد سدوا الحدود. هل عند فتحها ساتصل بالسفاره ام اسافر بدون فعل ذلك؟ خدا ديجا عنده الفيزا ديال لون سيجور كونجوان دو فرونسي فيها عام، وتيقول نهار يفتحوا الحدود واش يمكن ليا نسافر بها. وكلكم كتعرفوا قوانين ديال الفيزا لون سيجور، انك 3 موا الا جلستي هنا كتموت ليك، يعني ما تفوتش 3 موا وكتسافر، يعني ما يمكنلكش تجلس 4 موا عاد تسافر، عندك 3 موا هي الليميت باش تسافر وتخوي البلاد. الوغ بويسكو كاين الجائحه وكاينه كورونا وكاين هذا الفيروس، الا بقات هاد الفيزا هادي وما تفتحات ليه وتفتحات في واحد الوقيته هو فات داك 3 شهور ديالو الليميت، ضروري غيدير تجديد كذلك في القنصليه باش يعطيوه العام ديالو ديال كونجوان دو فرونسي جديد. العيان فاطمه كتقول حصلت على الفيزا ديال 6 شهور، خرجت بها 4 ايام ورجعت للمغرب، لن تنقضي حتى في اواخر شهر 7. هل سأستفيد من التجديد عند فتح الحدود؟ لن تستفيدي أخت فاطمة من التأشيرة من جديد، غادي تعاودي لا بروسيدور كلها من جديد، لأن سافرتي بالفيزا، يعني كون ما سافرتيش بها نقولوا كاين استفادة، ولكن بويسكو سافرتي بها 4 جوغ غادي تعاودي لا بروسيدور كلها من جديد، غتقبطي موعد، غتجمعي الوراق من جديد الخدمة كاملين، ودي باسبور ديالك وتصوري الفيزات ديالك بحال اللي غتدفعي أول مرة، لأن سافرتي. كون ما سافرتيش غتكون حاجة أخرى. طلبوا مني الاخوان كذلك نشرح لهم النوعيه ديال لي رونديفو اللي تيكونوا في لي رونديفو اللي تيكونوا في BLS ديال التجمع العائلي، لان كاينين الاخوان اللي قبطوا مواعيد وخايفين اللي يكونوا دوك المواعيد يكونوا فالسيفيي وما يكونوش هما دوك المواعيد اللي قبطوا في التجمع العائلي، وبغاني نشرح لهم لي كاتيجوري د المواعيد اللي تيكونوا في التجمع العائلي في ديال اسبانيا. مي كتدخلوا BLS وكتقبطوا المواعيد مع القنصله، مي تيبغي يقبط لكم تتقبطوا نتوما او تيتكلف لكم شي واحد وتيبغي يقبط لكم هاد المواعيد وتيكونوا فيهم. غنجيكم بوحده بوحده. الور النوع الاول اللي كتدخلوا نتوما ومي كتبغوا تقبطوا الموعد كتلقاو واحد الانواع، يعني 1 2 3 4 5 6 7، كتلقاو حتى لي نيميرو 7 اللي فيها فيزا شينغن تما كتحبس. كتبدا بالنوع الاول. النوع الاول هو التجمع العائلي، الناس اللي قبطت في النيميرو 1 ديال التجمع العائلي بالطفل مع مواطن لا ينتمي الى الاتحاد الاوروبي ومقيم في اسبانيا. يعني شي واحد ما تابعش الاتحاد الاوروبي ومقيم في اسبانيا، يقد يكون مغربي، يقد يكون جزائري، يقد يكون تونسي، داير غير الوراق ديال اسبانيا، تجمع بالافيك انفون، يعني التجمع العائلي، كتكون الزوجه والطفل او طفلين او 3 اطفال. كاتيجوري نيميرو 1. النوع الرقم الاول هو التجمع العائلي بالاطفال مع مواطن لا ينتمي الى الاتحاد الاوروبي، يعني ما كينتميش لدوك دول ديال اوروبا، كينتمي لاي دوله خارج الاتحاد الاوروبي. النوع الثاني التجمع العائلي بدون طفل، يعني شي وحده غتلتحق بالزوج ديالها او شي واحد غيلتحق بالزوجه ديالو
بدون أطفال غادي يمشي يلتحق بها، هو لا ينتمي إلى الاتحاد الأوروبي، يعني إما مغربي، جزائري، مصري، ماشي دولة أخرى من خارج أوروبا، المهم كيعيش في إسبانيا داير الأوراق وهي غتلتحق به. هذا النوع الثاني. النوع الثالث ديال الطالب ديال الدراسة إيتود، شي واحد غيدير الدراسة في إسبانيا. الدراسة راه فيها أنواع، كاين مختلف انواع ديال الدراسه في اسبانيا بلا ما نطرقوا لهم. مهم هذيك النمره 3 ديال الدراسه. النمره 4 ديال الطراباخو ديال العمل، ديال الناس اللي كتجيهم عقود عمل اما موسميه اما كتكون طويله المدى وكيبغيو يتقدموا وكيسوا الموعد ديالهم في رقم 4 ديال العمل. الخامس خاص باصحاب الاقامه الغير ربحيه، يعني الناس اللي عندهم الريزيدونس، شاريين شي عقار، شاريين شي دار تما، وكتعرفوا الناس ملي كيشريو تما كيعطيوهم الاقامه بدون عمل، يعني ما يمكنش يشتغل، عنده دار تما في اسبانيا او عنده عقارات او هذا النوع الخامس اللي تيكون هو ريزيدونس ا بوت نون لوكراتيف او اوتر ريزيدونس. هذا النوع الخامس، الناس اللي عندهم العقار وما عندهمش ربح، يعني ما غاديش لاسبان باش يربحوا، باش يخدموا، باش يدخلوا الفلوس. النوع السادس التجمع العائلي مع مواطن ينتمي الى الاتحاد الاوروبي، طلب الالتحاق كونجوان، يعني هذا داخل فيه دوك الانواع الاخرين ديال الجنسيه ديال الاتحاد الاوروبي كسوا بالطفل او بغير الطفل. مهم رقم 6 هادو صحاب الجنسيه والاتحاد الاوروبي، كينتمي للاتحاد الاوروبي وكيعيش في اسبانيا او عنده الجنسيه اسبانيه وكتقبض الموعد في رقم 6. رقم 7 وهي قليل، لان قليل الناس اللي كيقبضوا المواعيد في قنصليه ديال فيزا شنغن، لان اكثريه الناس كيديروا BLS، كيديروا الشركه باش يحاولوا يقربوا المواعيد ديالهم، لان ملي كتقبضوا انت في القنصليه كيعطيوك موعد بعيد، ما كيعطيولكش قريب، كيعطيوك بعيد، وانت الا كنتي ما محتاجش انك تدخل قبل كتقبض موعد بعيد في القنصليه ديال اسبانيا. وهذا النوع هذا تيكون قليل، وحتى لي رونديفو تيكونوا قلال في القنصليه باش تشد موعد مع القنصليه، الا في حالات بحال شهر واحد شهر جوج ما كيكونش الدرك على الدفع في القنصليه. المهدي ايطالي، عنده جنسيه ايطاليه، هو مغربي وعنده جنسيه ايطاليه وكيعيش في فرنسا، وبغى يعرف الاجراءات كيفاش يجيب الزوجه ديالو عنده من الاول حتى الاخر. اول حاجه غتقوم بها خير مهدي وهو داك عقد الزواج اللي غادي ديرو، غادي دير ليه لابوستيل، ديه ترجمو عند مترجم محلف من طرف القنصليه. المحلفين راه تيكونوا معروفين في المغرب كاملين، الناس اللي كيكونوا محلفين وتابعين القنصليه الايطاليه. غدير ليه كذلك الترجمه ودير ليه لابوستيل، يعني لابوستيل غديرها دو فوا، غدير لابوستيل بالعربيه ودير لابوستيل بالايطاليه. غتشد داك جوج العقود، العقد بالعربيه والعقد بالايطاليه، وغادي تحجز موعد مع القنصليه اللي تابعه ليها الزوجه ديالك. يعني الزوجه ديالك الا كانت تنتمي للمناطق اللي تابعه لكازا غتدفع في كازا، غتشد الموعد في كازا. وإلا كانت كتنتمي للمجموعات الحضاريه اللي تابعه لمدينه الرباط غتشد الموعد مع مدينه الرباط في القنصليه الايطاليه. مي غادي تدخل انت القنصليه الايطاليه غتشد الموعد تما، غادي تدخل، غادي تدفع معاك العقد ديالك اللي درتي بالعربيه ابوستيل، ودفع معاك العقد اللي درتي بالايطاليه ابوستيل، ودفع معاك فوتوكوبي ديال الباسبور الايطالي ديالك، ودفع معاك الفوتوكوبي ديال الباسبور ديال الزوجه ديالك، وبعض الاوراق الخفيفه ما غاديش يكون داكشي كتير. وغادي يعلموك هما في القنصليه، غادي يقولوا لك انت هاد العقد هذا غادي ترسل الكومون، يعني الكومون اللي انت فيها في ايطاليا غادي ترسل ليها باش يتسجل تما، باش نسجلوا داك العقد تما ونديروا الاجراءات اللازمه بهذا العقد هذا غنديروه في ايطاليا. غادي ترسل المده ديالو كتستغرق ما بين شهرين تقريبا، شهرين باش كدير ديك المده. انت غادي تسافر لفرنسا وغتبقى اون كونتاكت مع ديك المقاطعه ديالك ديال ايطاليا، ومي توصل شهرين دير ليهم الهاتف، وقبل ما كتسافر كيعطوك واحد لو كود، داك لو كود ديال التوصيل ديال لاكت ديالك تحتفظ به، باش نهار مي كتمشي انت كتسافر من فرنسا لايطاليا المقاطعه اللي تابعه ليك تتقدم لهم داك النيميرو تسيري كود اللي عطاتك القنصليه الايطاليه اللي في المغرب،
كتقدموا المقاطعه اللي تما وكيسلموك النسخه من العقد ديالك. هكذه هي الاجراءات ديال شي واحد اللي كتكون عنده فيزا كورت سيجور وهو سيتويان اوروبيان كيعيش في مدينه اخرى، يعني ماشي ولد البلاد ولكن هو تابع الاتحاد الاوروبي. هذا هو الرونديفو فين كتقبط رونديفو مع تيليس كونتاكت وكدير فيزا كورت سيجور بريفي سيتويان اوروبيان باش كتحجز الموعد ديالك. الفيزا كتعطى فيها 6 موا، ماشي بحال كونجوان دو فرونسي اللي فيها عام. الناس اللي مجوجين غير فقط سيتويان اوروبيان في فرنسا اللي كيمشيو لفرنسا كيعطيوهم فقط 6 شهور. هذه هي الاجراءات اللي غدير اخي المهدي. لهذا الشيء نورمالمون خصني ندير عليهم دي فيديو، ولكن هانتوما كتشوفوا في المباشر تنقول كل شيء. نورمالمون ندير عليهم دي فيديو وندير نقسمهم، ولكن حنا كيهمنا هما نتوما. ما كيهمنيش انا لي فيديو بزاف اكثر من كيفهمني اني نفهمكم مزيان، لان الفيديو قد يستغرق وقد يطول داك الفيديو وما غيفهمش مزيان بحال اللي غيفهم في المباشر. داكشي علاش بغيت نشرح هادشي في المباشر باش يفهم من ا حتى لزيت شنو خصو يدير لي زيتاب ديالو. هادي اسراء دفعات الاوراق، دفعات الباسبور، دفعات كلشي، ولكن ملي دفعوه هما كانوا قالوا لهم 13 ابريل غادي نجاوبوكم، لان دفعه هي تجمع عائلي. اظن هاد التجمع العائلي هي اللي قالت، ما قالت ليش اين بلاد، ولكن انا فهمت من هذا السؤال ديالها غادي يكون اما اسبانيا اما ايطاليا، لان هذا النوع هذا ما كاينش في فرنسا بزاف. الناس اللي كيبغيو يمشيو بولادهم اللي كيبغيو يهاجروا اكثريه كاين في ايطاليا اللي عندها هاد الانواع الاصناف ديال التجمع العائلي. اما تيكون تجمع كيمشي هو ومو، اما كتمشي مو باه، اما كيتمشي العائله كامله. هذا الانواع مازال كاينه في ايطاليا، ما كايناش في لا فرنسا، كاينه في ايطاليا هي اللي عندهم هاد الانواع بزاف ديال التجمع العائلي، وكاينين بزاف ديال الانواع. على حساب السؤال ديالها كنظن غتكون ايطاليا او اسبانيا. والباسبور ديالها اللي قالوا ليها غتاخديه في 13 ابريل. ما نقدش نقول لك واش خديتي الفيزا ولا ما خديتيش. المهم الجواز ديالك غتوصلي به ان شاء الله. ملي يفتحوا الحدود غيعطيوك الجواز، ونتمنى ان شاء الله تكون فيه الفيزا وما يكونش فيه الرفض. هاد اكادير تيقول علاش فيزا يوكي ترفضات ليا وديال شينغن عندي منهم عدد الصالير طالع كلشي مريقل. خويا الا عندك فيزا شينغن فيزا يوكي ما رفضاتلكش على ود الوراق ديالك. فيزا شينغن انا مأكد فيزا يوكي رفضات لك، انا مأكد لان الناس اللي عندهم الفيزات ديال شينغن كتعطيهم الانجليز 100%، ما كترفض ليهمش. انا مأكد بلا لابليكاسيون اللي عمرتي درتي فيها اخطاء بزاف، وخاصه من ناحيه الصرف. ما عرفتيش كيفاش تجاوب في لابليكاسيون، ما عمرتي ما حاولتيش كيفاش تقاد القضيه ديال الصرف فلوسك مع السفر ديالك. تما في تيوقعوا الاخطاء ديال الناس. فيزا يوكي انجلند هي اللي تيوقعوا فيها الناس الاخطاء بزاف. تلاحظ الرفض انا في يوكي. نورمالمون هو خصو ياخذ الفيزا، ولكن كيدير خطا. فاش كيدير الخطا؟ كيدير الخطا في الناحيه ديال لابليكاسيون ملي تيعمرها ما تيحضيش مع الاخطاء ديال الفلوس اللي تيديروا ليه لي بياج. شحال غتخسر، شحال غدي، شحال غتجيب، شحال كتدخل، وتيكالكيليو ليه داكشي د العام كامل. هي اللي كنت درت انا في واحد الفيديو كنشرح لكم مزيان ديال الفيزا يوكي ديال انجلترا. تنقول لكم حضيو، راه كيبريسيزيو على الفلوس، واش ديالكم او ماشي ديالكم، خاصه انجلترا من الناحيه ديال الفلوس. واش كتخدموا بهم ولا ما كتخدموش بهم، واش عندكم ارباح ولا ما عندكمش ارباح. تقد شينغن تغاضى لك على هاد المسائل ديال الارباح وتدوز لك الفيزا وتشوف خدمه ديال قديمه، ولكن الانجليز لا، ما عندهاش الطريقه باش كتعامل. شينغن عندها واحد الطريقه ديالها بوحدها، كتاخذ كلشي بجديه، كتاخذ الامور بجديه وكتبغي الصراحه. يعني داكشي عندك نورمال حط ليهم نورمال، ما تبقاش تزيد. ما تقولش انا غادي الانجليز غادي خصني نخسر. مثلا انا غادي في الطياره غادي نخسر شحال غادي ندير في 7 ايام. انا داير في 7 ايام دايره سيدي غندي معايا، تيقول لك شحال غدي معاك الفلوس، كتقول لهم غندي معايا 5 المليون. شحال غتخسر تما؟ غنخسر تقريبا واحد 3 المليون، غنخسرها في 7 ايام. هادشي كلشي مبالغ فيه. كتبقى تزيد بحال واخا عندك انت كونت عندك فيه 10 المليون، عندك فيه 12 المليون، وانت كتبقى تبالغ. يعني كيلقاو داكشي الجديه في هضرتك ماشي هي اللي كاينه في الوراق. داكشي اللي كتدخل في الوراق ماشي هو اللي كتقول. يعني كتدخل داكشي بسيط، تقول لهم كندخل بسيط، انا كنخسر 3000 درهم في الشهر،
كنخسرها. خداوها ناس قالوا هاد الهضره وخداو الفيزا ديال UK بهاد الهضره هادي. قال انا كنخسر 60,000 ريال على راسي في الشهر، وغندي معايا الانجليز 1.5 مليون اللي غنخسر تما وبس. كونت عندي فيه 3-4 المليون وطبعوا ليه الفيزا لان جاهم للصح، وداك الشيء اللي لقاو عنده تيقولوا كاين تما. كنتم مع فوز، نتمنى لكم الخير ورمضان مبارك سعيد. والى اللقاء في المباشر وبحول الله.